كنت عايزك في كلمتين. أأمر. ما يأمرش عليك يا شيماء. بص ايه مالك؟ شوف يا شيماء، انت عارفة كويس قوي عبد الحميد بيعز الجدية. طبعا. الحمد لله. وعارفة كمان ان انا معاكي لغاية اخر حلم تتمنيه. كتر خيرك. الله يخليكي. عايز اقول لك كلمتين تنين، حطيهم في نافوخك وفكري فيهم زين. تفضل. عايز اتجوزك وما تقلقيش من اي حاجه خالص. عاوزه تكمل اعلام انا وياك. عايزه تاخدي بيتي لوحدك وتقعدي فيه لوحديكي، انا معاكي زين ما عملت. عاوزه تاخدي بعضك وتطلعي على مصر تعيشي هناك وتبعدي عن الناس العفش اللي هنا، وانت عارفاهم كويس الناس دول، انا معاكي. وهجيب لك شبكه، مفيش بنت في البلد لبست الشبكه دي خالص. وهعمل لك فرح شهر شهر بحاله، اخلي الناس تتحاكى عنه سنين قدام، يقولوا فرح شيماء فرح شيماء فرح شيماء. ايه قلت ايه؟ السكوت علامة الرضا ولا ايه؟ ها قوليها. طيب طيب تعالي. ايه عملتي ايه؟ عملت ايه؟ عمل اسود ومنيل بعيد عنك يا ست روحيه. يا حسين طاق راحت سايغ وحجز مشقلب 15,000 جنيه، هو 4 غوايش وخاتم ومحبس ودبله. وعرفت من دميتها مرات السايغ انه حجز الحاجات دي اختي عشان خاطر العروسه الجديده. طيب يا حبيبتي اسلميلي اسلميلي. ماشي يا عبد الحميد، عايز تتجوز عليا عيلة صغيرة؟ عايز يضحك عليا البلد كلها؟ ماشي يا راجل يا ناقص. ايوه حاضر. في ايه؟ خير يا ست روحية؟ انت اللي غلطانة، واللي هعمله فيكي محدش هيلومني عليه. خش يا ولية انت وهي واقفلوا الباب ده. يلا غلطانة في ايه؟ يلا خلاصي خالص. يلا يا ولية. يا روح خد يا سيدة، قسموا دول عليكم. تسلموا لي. هدخل الجامعة وحكي هاخده منك يا روح بيها. مش هسيبك.
مش عبد عندك ولا انت ليك جميل عليا. وكل ما اللي انت دفعته لي انا كتبته هنا وهرده لك في يوم من الايام. اما تخرف تقول ايه اللي سمعته؟ انا مش بهيمه بتوكلها وتعلفها عشان ترجع تتبعها في الاخر. وان كنت بنت يتيمه فده ما يدلكش الحق انك تبيع وتشتري فيا. ابيع واشتري في مين بس؟ انت اتهبلت ولا ايه؟ ايوه بعت واشتريت فيا. عامل فيها الراجل الطيب اللي حاطط بنت صاحبه جوه حباب عينيه. بس كل ده ما كانش لوجه الله. ايوه انا بنت يتيمه بس مش مكسوره الجناح ولا عمري همشي وطاطي احط وشي في الارض. مالك فيه يا بنتي؟ فيه ايه اللي حصل؟ اللي انت عملتيه يا ست روحيه عمري ما هنساه. وطاري انا اعرف اخده منك. وانت يا حاج عبد الحميد يا صاحب ابويا الروح بالروح يا راجل يا طيب، كل قرش دفعته لي انا هرده لك. وانا مش هسمح ان ابويا يكون مديون لواحد زيك. دي تفت عليكي وعليك. ايوه صح. حجي مش هسيبه، بس هاخده وانا فوق الكل. هاخده وانا كبيره قوي زي النخل العالي في السما اللي محدش يقدر يطول، وهم هيبقوا تحت تحت قوي. هفضل احلم وعمري ما هبطل اتمنى، وعمري ما هفكر ابدا ان حلمي بعيد، عمري ما هضعف ابدا. وهفضل طول الوقت متأكدة إني هقدر أوصل للي أنا عايزاه، زي ما قدرت أعدي اللي فات، هعدي اللي جاي وأكتر كمان.